البشير بشير اهلا بكم البشير اهلا بكم اهلا بكم اهلا بكم بالبشير. اهلا بكم في ايه؟ اهلا بكم في البشير اهلا بكم في البشير أهلا بكم في البشير. اهلا بكم في البشير اهلا بكم بالبشير. من امام وزاره النقل معتصمين الخطوط الجويه، اهلا بكم في البشير، اهلا بكم في البشير. ماكش ما ملاحظ انه شوي بالمونتاج اوفر، يعني ما له داعي موسيقى دا اتمشى ترى عادي يعني. قلنا رئيس جمهوريه افتراضيه قابل عندي 54 نائب بالبرلمان. تقدرون تشوفوا برنامج كل جمعه الساعه 9 قناه جديده بالعربيه، وتقدرون تواصلون ويانا على عناوين الموجوده جوا هنا، وتقدرون تتواصلون ويانا ايضا على المواقع اللي موجوده جوا هنا مثل ما قلت وعدتها مرتلخ ما اعرف ليش. على موقعنا على الفيسبوك، اليوتيوب، تويتر، انستغرام، فايبر، وكل من الاشياء. مشاهدينا الكرام، الصيام وغير الصيام، كل عام وانتم بخير ويعود عليكم بالصحه والسلامه. واحب ابارك لكم على ظهور القمر يوم الاثنين الماضي. راح تقول لي لا اللي طلع هو الهلال ومختلفين عليه. راح اقول لك لا حبيبي، انا ما دا احكي عن الهلال، انا دا احكي عن القمر اللي الكل متفقين عليه، وانا دقيق بكلامي. القمر اللي طلع علينا وشايل بيده ناظور. شنو انت سيد؟ شنو انت سيد؟ كشمش مال رمضان، شحن مال حنانه. شنو انت سيد؟ قمر يبغى على هلال، هلال يبغى على هلال، العيد قبل رمضان. لا والنوبه عيد نشوفه بالعين المجرده بدون تعب، لانهم شوفنا نجوم الظهر بصراحه. بس عندي ملاحظه سيدنا القمر مره ثانيه من اتباع بالناظور افتح العدسه مالته، لان هذا راح يقول لك اهو هذا بعده يغار من احمد وشافه شايل ناظور مسدود. طني الناظور، شوفوا هذا هسه راح يقول لك اهو هذا الناظور مسدود مالته، وعبال الناظور يشوفون بيه وهو مسدود، يعني على مود الثوعه يعني بس مو على مود شيء. سيد اذا ما شلت اللاستيكه رمضان يطب ويطلع وانت ما شايف الهلال سيد. الثوعه سيد، النوب ما نصوم ونطب من وراك للنار سيد، وتصير حياتنا وياك لا دنيا ولا اخره سيد. الثمعه سيد. شيله شوف والله شيله اللاستيكه شيله. ايوه هسه تمام. بس انت صاير تصعد على السطح هوايه هالفتره هاي، شو صاير سطحي سيد؟ من الصبح لليل بالسطح، تيارك زواجل جاي تنور ذي الاصوات الانتخابيه. يعني انا اقول لك التيار الصقري انت تصدق وتخلص على السطح. اعزائي البشيريون، بعيدا عن السيد، هسه نرجع له، بس يعني لازم اقول لكم انه هاي اول مره اطلع بيها برمضان من سنه 2017. كل رمضان يصادف ويا عطله البرنامج سبحان الله. ورمضان به هوايه محاذير، وانا احب الالتزام بهذا الشهر بصراحه.
اعزائي المواطنين، واني من اصير ملتزم يعني بعد ما عندي شيء احكي بهذا البرنامج، لانه ما اخفيكم البرنامج قائم على الغيبه والنميمه والنفاق ومساوئ الاخلاق والاعتداء على الخلق والكذب والنزق واللزق. البشير شوز بعد شوز هاي البشير شوز اللي هي اول تحشيشه حششتها على البرنامج انا ب 2014 كلش قديمه بس يستخدموا على اساس يعني البشير شوز اول تحشيشه كانت ومتندم عليها. لذلك أنا اليوم راح أحاول أكون مؤدب ودمث الأخلاق بس للاحتياط، أخاف واحد يوازيني على بيعة الجذرية وعلى الرذيلة والمجاهرة بالإفطار. هاي جبت وياي دفتر صكوك حتى أنطي فلوس لإطعام 60 مسكين من أتوازن. هذا هنا نخليه على الميز. أوكي. أو فهنا من أريد أحكي على واحد راح أصكه وأخلص من الذنب. وبما انه انا اليوم مؤدب وفوقها سادين المطاعم وحط عليها انحضر تجوال وهاي السوالف بالاضافه لدماثه اخلاقي وادبي العالي، يخليني بهذه المناسبه استذكر اكثر لقاء دمث بتاريخ الدوله العراقيه، اكثر لقاء خلوق بتاريخ اللقاءات العربيه والعراقيه والاجنبيه، اكثر لقاء بانتعاش لمفهوم التعايش بين الانسان. ورب سائل من الدمثين يسال ايش لحيت شنو هذا اللقاء؟ جيت المنطقتي حبيبي. حضر دفتر الصكوك احتياطا. هذا يا عزيزي هو أول لقاء صار بين مقتدى الصدر وعمار الحكيم، واللي كان مليء بالمفاجآت والدموثية. شباب هنا بدها تلعبون تحديات مال يوتيوب والما يضحك يفوز. شوف هاي الحاله تصير بيك من تروح لخطيبتك وامها قاعده يمكن بالنص وتخلص الضوء على السقف لو تشوف لك كيرت بالتخم مال قنفه تسوي له كيرلي. هاي الوضعيه تصير بيك من عمك الصدر يجيكم خطار تبقى هيك ساكت ما تعرف عليه حكايه تبطبط. هاي الوضعيه تصير بيك من تقعد الصبح ومقوم تبقى ساعه ونص صافي بالسقف. رمضان اطعم 60 مسكين. شوف هذا الفيديو بيس الشغلات مهمه جدا، الاولى هي للصفن، الثانيه هي قوطيه البيبسي الرفيعه اللي حطوها لعمار الحكيم وقلاصين فارغات وما اعرف ليش قلاصين فارغات وما قدموا له اكل. ليش نعطيه بيبسي ما اعرف ايش يهضم الا اذا يريد يهضم مقتدى، وحتى اذا شربها هذا المواطن راح يقضي القعده كلها تريع. بعدين القوطيه مال بيبسي بروسس من تفتحها اكو هدوء بالقعده، فعندك بس قوطيه بيبسي فتقعد الزياده هاي قوطيه بيبسي بس يعني موضوع طويل كلش طويل يعني مو مال يسوي عمار خطيه فشل العالم. ثالثا الجودليه مال الزهد اللي حاطيها يعود يعني ما عندهم فلوس خطيه سوداء بوجهي. رابعا دعاء احدهم للاخر وهم كذب واحد غار من الاخر. الحمد لله في تعب يعني الله يعينكم الله يكرمكم الله يعينكم الله يدفع عنكم كل بلاء ومكروه ان شاء الله اجمعين. حياكم الله ان شاء الله مرحبا بكم. أسأل الله أن يحقق الآمال إن شاء الله. سهل أعزكم الله إن شاء الله. الله يحفظكم بركاتكم إن شاء الله وبارك لكم وفيكم الله يديم إن شاء الله. الله يسلمك الله يسدد الله يخليك الله يسلمك الله يحفظك الله يسلمك الله يحفظك الله يحفظكم الله يخليك. تحسهم جاي يلعبون منضدة. الله يوفقك الله يسلمك الله يسلمكم الله يوفقكم الله يحفظكم الله يخليكم الله يبارك بكم الله يسلمكم. شنو؟ قلت لي موفقين؟ دهاك هاي كبس لعد. الله يوفقكم ورحم الله والديك شلونكم بعد؟ شنو وين؟ لا علي دهاك هاي لعد. احسنت بارك الله بهم موفقين بعد شلونكم؟ وبالمناسبة مبين المنادس بالدعاء كلش واضح مبين. الله يسلمك الله يوفقك الله يفتحها بوجهك. ما تحس دعاء بريء مبين واحد غار من الله. والله العظيم سبحان الله يا اخي الانسان يتحدث عندما زين انتوا قاعدين صافنين بملل يا اخي احكي لكم نكته عاد منا فالدعابه بشرفكم. خامسا نكته اللقاء. انا حقيقه ابحث الى اشياء تقوي هاي الحكومه حتى بلكي شوي القوات الاجنبيه تطلع
الله والله خروج القوات الاجنبيه والله ضحك. بس بقى عمار جاي يضحك بدون ما يدري ليش. شاف مقتدى يقول له خروج القوات الاجنبيه فقام يضحك خطيه على الوازم. شو اسوي بيه اليوم؟ فشوف من ذاك الوقت الاخوه هنا من ذاك الوقت يعرفون سالفه اخراج القوات الاجنبيه موضوع يضحك، فيستخدموها للدعابه والطرفه. وسادسا في هذا الفيديو واحلى شيء بالنسبه لي كان هو الوداع، الوداع احلى من الاستقبال الله يشهد. فرصة سعيدة جدا. خالد سامحونا نشرح خالد لا الله يحفظكم ان شاء الله. مع السلامة ان شاء الله. يلا اترخص انا. فانا تعلمت الدماثه المائله من هذا الفيديو مال الساده مال منذ دماثه اظافري. جايز هاي الدماثه اللي تشوفوها بالبرنامج حقيقيه، راح نعتمد هاي الدماثه بالبرنامج بمناسبه رمضان. اخوان بالعالم كله اكو نشره الانواع الجويه، هاي الناس اللي تشوفها مو على مود الانواع الجويه على مود مذيعاتها، خلينا نكون واضحين يعني ودمثين ونكون صريحين جدا وما نكذب رمضان. بالعراق اني كخبير تملق وتلهوق، تلهوق هي نفسها تلوق بس اني ارستقراطي احكيها بالفصيح. اني كخبير تملق وتلهوق لاحظت في هذا الاسبوع ارتفاع في درجات الحراره بالانواع اللوقيه مو الجويه. فاني قررت انه مو كان نشره الانواع الجويه اسوي لكم نشره الانواع اللوقيه بهاي الحلقه. حيث شهدت المناطق الغربيه في العراق موجات من درجات التلهوق والتملق عمت الاجواء. واحنا بزودك لو مشينا وحقنا لو رفعنا الخشم لو ما عرفك كريم وشهن جدمي عليك ما يطرش. واسمك علم، اللي اسمك علم يضاهج نجمة ثريا. زياد هلال محمد فرج الكرب. بس دقيقه خالي بس اقف على كيفك شويه، ترى انا اللي مطلع عجز القصيده ما مخرب الشعر بقدك. هسه شنو اريد افتهم شنو؟ احنا بزودك لو مشينا وحقي لو رفعت الخشم لو ما عرفك كريم وشهم تشدمي عليك ما يطرش، اللي اسمك علم يضاهي نجم هذا على يا وزن بحر الشيحه. على فكره هذا الشعر مالتك مو حقيقي. هذا انت راد لك فقره فهقان لان عندك فساد اداري بالوزن والقافيه. شوف خالباء هي القصيده مو بيها بيت، انت طبيت بالبيت وطلعت. اذا اجيب ال 27,000 بحر شعري مال اللي الفهن الامطش ما القى بيه المكان اللي هذا الشيء مالتك. عم صباح المطي وين؟ هسه لا انت كاتب شعر عدل، لا انت مسولف عدل، بس شنو هاي الحركه سواها؟ شنو ما فهمت والله. دي كم جن الرجال دي موسق ما فهمت شنو القصه؟ شبيك خالو؟ واني انتخب مرشحك مو بالحبل بالدم انتخبه بالدم انتخب مرشح مالك بالدم اني انتخب مرشح مالك بالدم زين بالدم وكل حمام الكرام يسمعون بالدم لا حد يتغني ورا ما اروح بالدم صاحب كان العقليه زياد هلال محمد فرج. بس دقيقه حبيبي، انت من تروح تنتخب بالحبر ماكو دم بالموضوع. حاط لك حبر تطمس اصبعك ليش بالدم؟ اخوان زياد محمد هلال فرج زلغ روحه حرفيا. وللمهتمين والمتسائلين والمحتارين والدمثين هذا اول انسان بالعالم يزلغ روحه صدق. هذا طلع دم حقيقي. بس هو مولوقي لا، هو زياد محمد هلال فرج مولوقي لا زياد محمد هلال فرج غير لا مولوقي والله مولوقي. هاك طعم 60 مسكين كذبت. هسه انت خايف غير من النقد وتقول لهم لا حد ينتقدني؟ تخاف من النزيف اللي راح يصير عندك. شرح ايده بالموس بعد بس يملحها ويحط لها كركم وذبه بفرن المرشح الكربوني. جبنا لك اليوم ايدي مشويه تفضل استاذ. هذا المرشح اذا فاز بخير وسلامه يصير مشروع السياسي علاج زياد محمد هلال فرج. يعني ايده يراد له شربت مو خياط على السوابيه. زياد محمد هلال فرج ليش تضرب موس؟ انت المرشح مالتك هاني باع لكتر.
بس احنا لازم نأكد قبل أن ننتقل لمنخفض لوقي آخر أنه زياد محمد هلال فرج مو لوقي. زياد محمد هلال فرج يشوف سنونه ولا يشوف اللواقع. وفي إطار نشرتنا للأنواء الجوية اللوقية في غرب العراق وقريبا من زياد محمد هلال فرج، رصدنا منخفض آخر واطئ جدا، بس هذه المرة قدام محمد الحلبوسي. يعني منخفضات تصير قدام الكربولي ويعوفون الحلبوسي، شلون تقبلوا؟ حرام. هذا الرجل اعتبره لكم، يعني ما اريد اقول كلمه كبيره خاف كل شيء يحسبونها باعتباره نائب وهو رئيس مجلس، ولكن شلبوا بيه، شلبوا بمحمد الحلبوسي، شلبوا بيه، شلبوا بمحمد الحلبوسي. لا هو ما يعوفكم، لا بالله والله ما يعوفكم. قدامكم يجوز يسولف غير شكل باعتباره انتم مضيف واحد، لكن وراكم ترى يقاتل بدء وسنون. شلبوا بيه. صفق المقلوب. اخوان، اقدم لكم المرتفع جويا المنخفض طقسيا النائب يوسف بعير علوان الكلابي. استاذ يوسف بعير علوان، بس ركزوا وياي، يعني اكو واحد اسمه علوان واكو يوسف بعير علوان. وبما انه النائب يوسف بعير او مستر بعير اختصارا من الاسم، راح تقول لي ايش هالاهانه؟ اقول لك لا حبيبي، لا اهانه ولا شيء. هو من يروح يحجز في فندق شو يسموه مستر بعير على اسم ابوه. هم يكسرون الواحد، انا مو بكيفي. يعني يسموني مستر بشير، فهو مستر بعير، ما له علاقه. وانا هنا برنامج ثقافتي انجليزيه. اما انا منين عرفت اسمه؟ يعني يوسف بعير علوان، يعني قصه مخابراتيه. طلعت نتائج الانتخابات مال 2018 وطلعت اسمه، وكان مرشح ويا النصر ويا العبادي وجايب 6419 صوت وفايز بالانتخابات، ويقول لك انا يمثل الشعب العراقي. وفاز الرجال. وهذا كان تعريف المتحدث اللي طلع بالفيديو. بالله يدور الفيديو بس اريد اشوف ايش يقول على الحلبوسي. شلبوا بمحمد الحلبوسي. لا هو ما يعوفكم، لا بالله والله ما يعوفكم. قدامكم يجوز يسولف غير شكل باعتباره انتم مضيف واحد، لكن وراكم ترى يقاتل بدء وسنون. شلبوا بيه. عندي نظره انا اقول، اللي يتصدى ويبني بيته ببلده هذا يريد يبقى. اللي يبني مضيفه ببلده هذا يريد يبقى. اللي يبني مضيفه بغير مكان لا بالله هذا خطار. شوف، هاي المعنى يعني القافله تسير والكلاب يمدحون. شلبوا محمد الحلبوسي، شلبوا محمد، راكبين ورا بالماطور، احنا راكبين ورا على بعير. مستر بعير حبيبي، انا ما دا افتهم كلامك. شنو الحلبوسي قاسي على موتكم بيديه وسنونه؟ هسه بيديه افتهمنا، خلينا نقول يتضارب وكح وماكو ستره تبقى لازمته وما يرضى بوزير الا عابر بزيبز. بس بسنونه شنو يعظ النواب؟ لا والله اعتبرني زعطوط وفهمني شلون قاتل بسنونه. قاضيه شنو؟ بعد ايش تقصد باللي يبني بيته ومضيفه جوا هذا يريد يبني البلد ويبني برا هذا الخطار ليش تحكي على خميس الخنجر؟ ليش؟ انا اعرف اكو مشاكل بينك وبين خميس، بس واقفه تقول على الرجال خطار. رجال اسس مصالح بالعراق واستقر خلاص. بعد الرجال هسه ملتهي بالعزم، وانا فد شويه راح التهي وياه. بس خلينا نكمل ويا محمدنا. الكربولي اجا زياد محمد هلال فرج قال قباله شعر، هو خريط بس المهم شعر. محمدنا ليش ما حد يشعر له خطيه؟ شنو فرق دفاع؟ شاب وجيد يخبل. ليش 4 جيد؟ شوباش لمحمدنا، شوباش. شلون يغنوا والله. شوباش لمحمدنا، شوباش. كذب والله وايد، ورقه زايد عليه. شباب لا احد يفهمهم غلط، ترى هاي ما لها علاقه باللواقع، لان زياد محمد هلال فرج مو لوقي ويوسف بعير علوان. يلا نترخص. هاك تعال اطعم 60 مسكين. اطعم. هاي يسموها رقصة الاستسقاء، بما انه عندنا مرتفعات جوية محتاجين مطر ينزل حماوة شوية. محمد ركاني لوق لهم. كمل بالله كمل.
تمنيت الحلبوسي انت نصيبي. لك ايوه قرطة الزبيب خالي، محمدنا قراط الزبيب. ايوه تمنيت الحلبوسي من نصيبي مثل قرطة الزبيبي انا اعرف اكو قراص الخاوي. قراط الزبيبي شنو هذا؟ ولا انت تمنيت الحلبوسي نصيبك ولا خالي انت تقطع عليه مهر؟ ولا بتشوبي لا تجيب قيات عرس تشمرهن بالمهرجانات الانتخابيه ولا يا ول. ولا بتشوبي انت تتزوج محمدنا وغير انت تعرف ايش تحكي، ولا انت شي براسك تثرد علينا، ولا بتشوبي خزيتونا يا ربك خزيتونا. خلص عوف تشوبي صار بيه قرطه الزبيبي واحنا ناس نخاف على الزبيبي مالتنا. ماكو داعي زبيبي. عوف تشوبي وارفعوا لي درجات الحماوه بالتلهوق اكثر. اريد تقارير باللواقه، محمدنا يستاهل. بدأ منذ الخطوة الأولى وكأنه على موعد مع التحدي. مهندس شاب يملأ المكان بالأفكار والمشاريع، ثم يجد نفسه أمام امتحان عسير. كيف يهندس السياسة؟ إنها ليست لعبة المباني ولا لعبة الأرقام. احتل منذ الخطوة الأولى مكانه تحت الشمس، نائب فعال ونشيط، ثم محافظ يصل الليل بالنهار، ثم يصبح بعد ذلك رئيسا للسلطة التشريعية. إنه محمد الحلبوسي، ويا ويل من عاداه. نعم إنه لازم جسور العراق من السقوط، محلي مياه العراق المالحة بإطلالته، شاعل أعواد الثقاب بشرار عينه، عالس ريحان الشباب، نازع السترات، المفحط بالباصات، الطائر فوق السحاب، الغاطس في شلب المشخاب. خالي شكو شرقية ليش ما تاخذون الحلبوسي المارفل فد مرة بمكان وخليه مثلا بمكان واحد من السوبر هيروز، مثلا بمكان انت مان مثلا، وانت مان ترجمتها باللهجة العامية تصير الرجل الدودة، خليه يصير رجل انت مان، خليه بالانجليزي. شوف هي المعلومة الوحيدة الحقيقية بهذا التقرير هي اخر عبارة، يا ويل لمن عاداه، خاصة اذا كان ناشط بالانبار. يكتب منشور الصبح تجي لايكات العصر، ما تهد الا ورا اسبوع لايكات اله وتاقات الاهله. بس هنا احب انوه على انه اكو شيء صار لي اسبوع ما مطلعه واليوم راح اطلع. اللهم اني صائم، بس قناه الشرقيه جايه توازيني اطلعه. اللهم اني صائم، اللهم اني صائم. أنا عارفة صارش كم حلقة، بس قناة الشرقية حاليا وازتني عليه لأنه صعدت عندي معدلات الرطوبة بالتلهوق ولازم أغير جو. قناة الشرقية هذا محمدنا، مو محمدنا هيك كل ندني. منو اللي كان يفتح نيوز روم ضد الحلبوسي؟ منو كان مسوي معمل بالقناة مال تقارير ضد الحلبوسي؟ تعي شو صعدي هنا يلا 3 2 1. الحلبوسي يمنع الشرقية لأنها تحدثت عن فساده في قضية المدن الصناعية في الأنبار باختلاس 30 مليون دولار من خلال شركته وتجيرها لصالح جهة سياسية صغيرة. دعا مجلس عشير الأنبار رئيس البرلمان والتي تتعلق بسرقة صناديق انتخابية وتزوير بطاقات اقتراع في انتخابات العراق. أمر الإغلاق الذي أصدره محافظ الأنبار محمد الحلبوسي بحق الشرقية لأنه ينطلق من خلافات سياسية. وترفض قناة الشرقية رفضا قاطعا هذا القرار المهلهل. دعا مجلس عشير الأنبار رئيس البرلمان العراقي سليم الجبوري إلى رفع الحصانة عن عضو مجلس النواب محمد ركان الحلبوسي وتقديمه للمحاكمة بتهمة المتاجرة بالدرجات الوظيفية لوزارة التربية المخصصة للمحافظة. خو ما جبت شيء من جيبي. شوف هسه خلينا نحسب اللي شفناه بالفيديو اللي فات. قناة الشرقية ب 2017 نهاية 2017 تحديدا في 19 12 او 17 12 2017 اتهمت محمدنا 10 اتهامات، الا وهي الاتي: يزور انتخابات، يبوق صناديق الانتخابات، اتهموه بالفساد، اتهموه مختلس 30 مليون دولار بالمدن الصناعيه، اتهموه يكمم افواه، اتهموه يفصل اللي يتعاطف ويا الاعلام، يهدد القناه وراد يسد القناه لانه حكوا على فساده، واتهموه ايضا انه يتاجر بالدرجات الوظيفيه بقيمه 10,000 دولار للدرجه الواحده، ويتخذ قرارات مهلهله. هسه دمسحوا الحصاد القديم من قررتوا هسه تسووه 01 مان.
تزعوا ما تدرون بي ارجع انبش واسوي لكم حصاد البشير شو على الحصاد مالتكم. ماذا تشوفوني مخلي هذا الدولاب؟ هسه انا ما عندي مشكله تصالحون يا اخي، مو مشكله عادي، بس مو تسووا 01 مان، يعني ما له داعي. ثقل شويه ثقل. صح الرزق يحب الخفيه بس مو هالدمث. دمس حود الحصاد القديم، مو تدرون اكو انسان دمث يدور بالزبيب نوى. لك ليش يا صديقي المواطن؟ لحظة تذكرت بذكر المواطن. سيد عمار أنا اللي تحتك قاعد يم مستر بعير. ايش عندك بالانبار سيد عمار؟ تعال احكي لي، تعال سيد عمار تعال. اكلت كباب من حج زياد يوم سيد عمار؟ رحت شارع الاطباء سيد عمار؟ خو ما رحت قعدت يمهم وصفنت وخلصتها الله يسلمكم الله يحفظكم الله يسلمكم الله يحفظكم. سويت أهلكم في محافظات أخرى يتداولون صور شوارعكم، مشاريعكم، نافورتكم، ما أعرف إيش كذا، ويتباهون بها أنه أكو محافظة تحقق إنجاز من هذا النوع. سيد عمار ناكل كباب وانتو فاهم سيد عمار. شوارع ونافورات. انت تدري هذا اللي تقوله هو الدعايه الاعلانيه مال محمد الحلبوسي يريد ياخذ بهن 14 مقعد؟ صاير تسوي اعلانات. مو انت سيد وعندك تيار عريض وتسوي تحالف طويل، طالع تسوي اعلانات لمحمدنا. بعد لك شويه تقول لهم هلا وكيك، اليوم جبت لكم محافظه تموت كلها تبليط ونافورات. النافورات يموتن، النافوره سبحان الله تطلع مي، مع العلم النافوره بالانبار المفروض تطلع سوب. سيد عمار ايش عندك وين النافوره سيد؟ اذا حاط عينك على النافوره انا ما اخليها بنفسك. وهاي جبت لك نافوره شوكليت. سيد عمار هيدي النافوره حقيقيه. الله والله خوش وعي طيب. شوف نافوره، شوف يلا اطلع اسوي التلفزيون على قناه فرات تقول لهم اكو نافوره بجمهوريه البشير. هي نافوره. يلا سيد هاي هديتك، هاي خليها عندك طفيها وخليك قاعد هنا. أنا اريد اشوف حميد الهايس، انا اللي شحته بس سلمت عليهم. تعال حميد تعال سولف لنا عن تاثير زياره سيد عمار مناخيا وسوسيولوجيا على الانبار. وسوسيولوجيا يعني علم الاجتماع، مو عبالك تشريب مال مطي. يلا الك المايك حميد، يلا. حقيقة هذا يوم يعتبر يوم تاريخي لأهل الأنبار، والسيد مو أول مبادرة يبادرها حول الحوار الوطني أو دعم الأنبار ومساعدتها، فدائما هو سباق في كل ما يخص هذه المحافظة. ستة ويا عمار ويا المالكي ويا مقتدى ويا الولائية والممانعين ويا من انت والله تخبرني اقف ولا خالي الكعبة، اقف يا زياد محمد هلال فرج، اقف. تعال حدر ايهن. تعال يوم تاريخ على شنو ولا خالي؟ جاي يفتتح الانبار من غزو التتار، جايهم الخديوي اسماعيل، جايهم بربروس القرصان العظيم. هو صح سيد عمار صاحب تيار عريض ومنفتح، بس ترى منفتح مو معناه انه من يجي الانبار جاي حتى يفتح الانبار. خالي حميد هو صح هبل انصنع بهيت، بس هاي سالفه قديمه وراحت وخلصت، مو عبالك هسه عمار جاي يهدم الاصنام. يوم تاريخي، مكتشف النواعير، هو مكتشف الجير الزوارق. يوم تاريخي. انت تدري زياد محمد هلال فرج مو لوقي؟ اذا تدري عايش تتلوق العمار؟ لا اعطوني واحد يحدثني عن فعاليات سيد عمار وأهمية زيارته للأنبار. هي زيارة سياسية تهدف إلى ترطيب الأجواء المشحونة. هو هذا الشرخ اللي يتحدث عليه ممكن علاجه. يعني سماحة سيد عمار الحكيم منفتح. اللهم أني مو صائم، اللهم أني مو صائم، وهذا وين راح اللهم أني مو صائم، وهذا كلامك ما يتفوت بصراحة. تعال أحمد تعال. واحد، تعال. اثنين، هاي صكين ابوي، هاي 120 مسكين انطيهم على السريع. يعني انت جاي يمي وببرنامجي وتقول لي عمار يرطب الشرخ لانه منفتح؟
انت بعد لك بس تخلي كاميرا 2 باللقاء وتقول لي ها احمد البشير جاك شغل. بس انا برمضان احكي سياسه فقط، والنيته انا ما لي علاقه بي، انا رجال مؤدب وكلها تعرفني. فسياسيا عندنا تيار الحكمه تيار عريض هاي سابقا، بعدين اللي يدخلوه بتحالف طويل. العريض الطويل من طب العمليه السياسيه اللي هي اساسا بها شرخ. ليش مشروخه؟ لانه ما حدا مرطب الشرخ. سيد عمار راح يلعب دور المرطب مال العمليه السياسيه. العمليه تعمل وعمار يرطب. جربق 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 جربق. واستكمالا للزياره التاريخيه لسيد عمار، شوارع الانبار امتلأت بامطار من زياد محمد هلال فرج. فشنو صار؟ يلا محمد يلا محمد. هلا بيك هلا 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 هلا بيك هلا. انا بحب الفرات نقعد بفيه، انا بابن الحكيم نقعد بفيه، لكم تاريخ يشهد 100%. هلا بابن الحكيم اللي وصل ديرتنا ومشتاقين لك ولشوفتك كلنا، يا ما فرقت بين العراقيين ويا عليت فوق النجم رايتنا. هلا بيك هلا هلا بيك هلا هلا بيك هلا هلا بيك هلا هلا بيك هلا. اكو مشكله شعريه، اكو شرخ شعري لازم احد يرطب له الاجواء ويصلحه. هذا الشرخ الشعري يسوي له عمليه ما ادري شنو يعني. انت بس تخيل لي سيد عمار من راح للانبار والولد داره والقدى، وحتى اساعدك بالتخيل راح امثل لك المشهد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا هذا اللي يشوفوا البرنامج بالنهار الساعه بالوحده الظهر هسه حاليا راح يسبوني كل هوايه. يا الله يا شباب، هذا نموذج للدليميه، يعني نموذج مصغر جدا لمعركه لصينيه الدليميه. فعمار صاب له القدى وجاي ياكل عمار. عمار يعني المواطن، شلون ياكل المواطن؟ ياكل شطل. المواطن العزيز بليغ لا بايدك بالشوكه رجاء. بعير اكو شويه لي على حنشك مسحها. محمد عوف اللحمه عوف اللحمه محمد عوف اللحمه محمد. شباب اذا بس امكن صينيه صغيره لفوا لي بها، اخذ سفري الصرح العرباوي خطيه راح يشكي الجوع والوعي. او تذكرت على اساس هو طالع من عندي. بالمناسبه سيد، هاي اللي جو اكو ثريد، يمكن فاتتك هاي الفعاليه انت ما تدري. اللي جو اكو اشياء، اكو كنز. ناخذ فاصل شويه ونرجع شباب. شباب عن الشقة، هذا الفيديو اللي شفتوه هسه اللي يصيحون به العمار هلا بيك هلا، اسمه باليوتيوب استقبال عمار حكيم من قبل اللوقيه. والله ما نعرف هو اسمه هيك. وارد اصحح هذا هو المعلومه مهمه، لان يقول سيد عمار نقعد بفيه، هو سيد عمار وين واقف بالشمس؟ بعدين بشرفك عمار على راياتكم فوق النجم. هسه اللي يسمعك عباله عندكم مصادم الهايدرونات الكبير. يا ولد هن تبليط وجسر ونافوره وترتان صار لهم سنتين يذلون بالعالم بيهن. تعالوا اهل الانبار، تعالوا يا ربعنا يا ولدنا، تعالوا بدي احكي وياكم شويه. كل محافظه بالعراق تشتهر بشيء ما، الها ميزه، مثلا البصره تمر ونفط، العماره وناصريه سمك، الكوت تشتهر انه يربون بها هوايه مواشي، السماوه تشتهر يفقع بها كمه، الديوانيه بتمن العنبر. انتم بالانبار اكثر شيء تشتهرون به هو الطرق والجير تحديدا. انتم جنايه مال تبليط من عهد الحضاره مال العراق القديم. كانوا ينقلون جير من هيت للناصريه والسماوه يبنون به المدن والسفن. هسه صارت اثريه هسه يعني خلاص انتهت. افضل طريق دولي بالعراق هو اللي يفوت عليكم من الاردن، يعني انتم بلطتوا العراق اللي بيته ربينا. وهسه جايين سياسيين يبيعون عليكم مالاتكم، يريدون يعتبرون التبليط بالانبار انجاز لهم. هذا مو انجاز، هذا مو انجاز يا ابو، يا مالاتكم لا تخلي احد يبيع عليهم. مو البارحه واليوم طب لكم التبليط، يعني هاي بنى تحتيه المفروض ننتهي من عندها. ثم حتى لو السياسيين والبرلمانيين يريدوا يبوقون،
هاي السالفه، بس بالنتيجه اللي يبلط ويشتغل هم عمال ومهندسين الدوائر البلديه والخدميه والطرق والجسور والاسخان. ما له علاقه محمد الحلبوسي بالتبليط. كافي عاد مو نشره الانواع مالتي انترست. بعدين عمار انت والنافور شو عليك تبي نافور؟ وفي اطار نشرتنا الانواع اللوجيه لهذا اليوم او الاسبوع، طلع تحالف جديد على الساحه العراقيه بقياده البوي خميس الخنجر واشتغلت رحمه الله. على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم. مجتمعين في دار السلام ببغداد تحدوهم الآمال بمستقبل مشرق من البناء والإعمار والازدهار. أعلن قادة وطنيون وشخصيات مستقلة وأحزاب سياسية تأسيس تحالف العزم، وانتخبوا الشيخ خميس الخنجر رئيسا لهذا التحالف. البوي سوى تحالف جديد هذا الاسبوع اسمه العزم، ورا ما سوى تحالف القوى وعافى، وسوى تحالف المحافظات المحرره وعافى، وسوى تحالف القرار وعافى، وسوى تحالف المحور وعافى، وسوى جبهه الانقاذ الوطنيه وعافى. خميس عنده تحالفات مثل حسابات الفيسبوك، يسوي التحالفات وينسى الباسورد مالته، بعدين يرجع يسوي تحالف جديد، كرييت نيو تحالف، بعدين يقوم يسوي تحالفات يسميها تحالف العزم الثاني، بعدين تحالف العزم 2، ويخابر اعضاء التحالف شباب ترى انا ما حاضر احد، بس هذا التحالف انسد من الابلاغات، ممكن انضمام. هذا تدور وراه تلقى تحالف العزم برايفت، تلقى اكو شاب يسوي تحالف العزم برايفت، هذا بس للاصدقاء والعائله. وعنده قرارات بالتحالف اونلي فريندز. بس انا ما عندي مشكله على الفلوس اللي قاعد تصرفوها على الحفله والعزيمه والثريد والمؤتمر مال كل تحالف، انا مشكلتي يوميا لازم اسوي حلقه عليكم، وانا مو فاضي لك والله مو فاضي لك، نارين بيوتي عندي وعندي مواضيع مهمه، عندي تحدي الغباء مع اخواتها، يعني انا اعوف خواتها واجي اسولف بيك. تحالف العزم شنو هذا؟ شنو؟ انا اعرف العزم بالفيزياء بقدره حصانيه، انتم التحالف مالتكم كم حصان؟ واحنا قوي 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 قوي. مثنى سمراء مو يمك الموضوع، انت رجال منتمي للتحالف، عبالك تحالف العزم على الغداء. وخر خلينا بالتحالف، خلينا بالتحالف وخر. هذا التحالف سبحان الله سبحان الله اللي يميزه هو روح الألفة والمحبة والتفاهم والتناغم والتواشج الموجود بين أعضائه. تحسه تحالف مال رمضان. هذا التحالف يضم كل من الأسماء الآتية، ركز على الأسماء الجاية. محمد عبد ربه، قصدي محمد العبد ربه، محمد الكربولي، مثنى السامرائي، قتيبة الجبوري، خالد العبيدي، سليم الجبوري وآخرين. وانتم من تصيرون تحالف، يعني تصيرون واحد حزام ظهر للثاني. تحالف سياسي هذا مو لعب، لازم ثقة متبادلة وحرب، يعني واحد لازم يدافع عن الآخر. وانا بصراحة من شفت هاي اسماءكم مجتمعة بهذا التحالف تراهنت ويا فريق الكتابة، قلت لهم انتم هنا ما لكم علاقة، ما اريد عندكم اي تعليق. راح اطشر التحالف بالدولاب واحدة، راح افر الدولاب تطلع فيديوهات وهذا هو خلاص، وهو يطشر التحالف. يلا نتوكل حبيبي نبدي. اول عضو بالتحالف محمد الكربولي، كان يؤمن بزعيم التحالف البوي خميس الخنجر، لدرجة اذا رجعنا بالزمن قبل سنة راح نلقاه يقول على البوي الاتي: تعال بوبوس، يلا صعد حبيبي، يلا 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 بوبوس. لا خميس الخنجر اكيد، انا ما موافق، انا اصلا ما موافق على دخوله في المحن. احنا قلنا هسه العفو عندما لا يكون دماء ابرياء موجود بيهم. خميس هو طلع قال انا امول مساحات الاعتصام. عزة الكرامه روح تساله نفسه اللي قال لك عمي انا كنت مخدوع، لا عزه ولا كرامه ولا شيء. غير موفق السيد الخنجر. يعني بالنسبه لي انا لا اعتبره قائد، ولا عندي علاقه به انا اخوي يكون قائد، ولا داعما يكون قائد، لكن العتب على القيادات السياسيه اللي موجوده هنا اللي يعتبروه قائد. بوبيس لك بوبيس ما تحملت للدولاب. بالنسبه لدماء الابرياء اللي ما تقبل تعفو عن البوي عليها، شنو طلعت جرافيكس. وهنا بوبيس اعتبر الخنجر او البوي، اعتبر البوي متورط بالدم بشكل غير مباشر، وكان عنده حزم على هذا الموقف. بعدين الحزم مال بوبس اجى الخنجر سواه عزم، وصار هو قائد بالعزم، وبوبس الحازم صار تابع لخميس العازم. بوبس تبقى تابع انت، مره خميس مره حلبوسي، شو وقت تكبر وتصير راس؟ حتى السبحه بيها راس. وعبالكم بس بوبس كان هيك ويا البوي؟ لا حبي لا. تعال مثنى السامرائي، تعال اصعد لي بالدولاب، عندي فرة لك شويه. ها مثنى السامرائي، يلا يلا اصعد حبيبي، يلا.
احمد بس وياي شوي تعال. شوي بس شوي الاوزان شوي. اي والله عشت ايدك. شد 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 يلا. تعال احمد تعال احمد اركض. هو شوي ثقيل يلا يلا. دقيقة شباب شوية مثنى اوفر ويت يعني ثقل سياسي وكتب ومطابع ومناهج يلا 3 2 1. التغريدة للسيد خميس الخنجر اللي تحدث بها اليوم: تقديم الكابينة الوزارية للحصول على الثقة من دون الاتفاق مع الوفد الكردي تهديد للشراكة الوطنية. وبالنسبة إلى وجهة نظر قلت لك احنا ماكو أحد اليوم يقدر يمثل المكون السني. أنا وضحت لك بداية الحديث. زين. لا يعني المكون السني أكبر من هاي الأسماء، مني ومن عنده ومن الآخرين، أكبر من أن يمثله واحد بهالطريقة. شوف هذا البرنامج اسمه قريب جدا، مثنى السامرائي حتى إذا صوره من بعيد هو يطلع قريب جدا. هو فيش آي. تعال مثنى هسه صار يمثل وفتت وياه بالتحالف. والمشكلة أنت مشاكلك بهذا التحالف مو بس ويا البوي. أنت وبوبس هم أكو بيناتكم مشاكل. بوبس قبل شهر ونص كان يتحداك، تعال بوبس ارجع للدولاب يلا تعبتك ما يخالف يلا ارجع 3 2 اصعد. إذا السيد مثنى السامرائي يقول: تحقيق الإصلاح وتلبية مطالب الشعب تستحق أن ندعم التشكيلة الوزارية التي تحقق هذه الأهداف. خلي إذا يقدر هو يحقق النصاب إله ويحقق الأسماء له، خلي يروح. ما عندنا مشكلة، احنا ما عندنا شيء على أي نائب يريد يخرج من التحالف القوى. قلت لك احنا ما عندنا ميليشيات وما عندنا سلاح، واللي يريد يخرج هذا مشكلته. والله مشكلته. هو راد يقول طب مرض بس استحى. بس ما انه رمضان انا راح اقولها. هو قالها ترى بقلبه صدقني، انا يعني حاس انه هو قالها بقلبه. هذا الحكي بنفس تحالف العزم. بعد عندك قتيبة الجبوري وخالد العبيدي وسليم الجبوري. قتيبة الجبوري كان يشلع الخالد العبيدي. وين قتيبة؟ يلا حبيبي يلا دكتور اصعد 3 2 1. ما تكلم به السيد العبيدي ضد رئيس البرلمان هو اهانه لكل مجلس النواب، لانها لم تكن لان كل هذا الكلام الذي تحدث به لم يكن واقعيا ولم يكن صحيحا، بل كان منه الهدف الاساءه الى رئيس البرلمان العراقي، وبالتالي اساءه لكل البرلمان. سامحه المسامح كريم. اما خالد العبيدي اللي اساء للبرلمان كله بحسب الدكتور قتيبة الجبوري، فكنا نعرف المن كان يشلع السليم وبوب السويه اللي هسه هم وياه بتحالف العزم. تعال اصعد حبيبي خالد العبيدي يلا 3 2 1. سليم الجبوري موجود بعدين عانية. والله العظيم لولا محاربة رئيس مجلس النواب والحوالي من التجار والفاسدين كان هذا جهدي أضعاف مضاعفة. لو أنا كنت شريك كان سليم الجبوري ما جابني الاستجواب. والله ماكو صار بدون رد. كمل يا فاسدين. ما حد شوف والله كمل بدون العراقيين انتم هالاشكالات الخضراء. سيد وزير الدفاع والله هسه شاربه كذا انا ادمرها والله. وهنا خميس كان يباوع على خالد من وراء الشاشات وهو يشق بعزيمته البرلمان، فعجبته كمية العزم اللي شايلها خالد. ومن ذاك اليوم خميس يخطط لانضمام خالد لتحالف العزم، وهاي قصة كذب هسه طلعتها والله من جيب. لا خميس كان يباوع ولا كان يخطط ولا هو واحد يعرف يخطط اصلا. هو خميس يقعد الخميس الصبح يسوي تحالف على القابات، لا تخطيط ولا يحزنون. اما بوبس اللي انقال عليه سرسري هنا على لسان خالد العبيدي، وما ادري منو قال على واحد اللاخ ساقط وواحد يتهم اللاخ بالفساد فكان يدعو الى استئصال خالد العبيدي من البرلمان. انزل خالد العبيدي يلا انزل حبيبي يلا بوبس يلا توكل حبيبي اصعد يلا 3 2. فهم اولا سوف يعاقبون فاسد ومقال ومحال الى هيئة النزاهة، ومن ثم يرجع الى مجلس النواب ويرشح على رئاسة البرلمان. الوزير السابق العبيدي حقيقة وجوده في مجلس النواب هو أحد الشوائب، ويجب أن يستأصل من داخل مجلس النواب. وكان ما يستأصل خارج من البرلمان دخل وياه بتحالف بقيادة البوي. وهذا كان يا أخوان توضيح لروح المحبة والوئام بين أعضاء تحالف العزم اللي هسه أنا فسختهم عشان فرضت وياه. نرجع الدولاب ونشوفكم بعد الفاصل.
غيرنا اسمها على رمضان يعني على مود تلائم الاجواء العامه فتشوفون يعني التزمت البنيه. اهلا بكم في فقره الفهقان. اليوم عندي فهقان ديني بما انه احنا بشهر رمضان. كلنا نعرف بكل مفصل من مفاصل الدوله اكو فضائيين، اكو موظفين فضائيين، اكو حشد فضائيين، اكو شرطه فضائيين، اكو بلوجرات عندهم دموع مو حقيقيه يعني دموع فضائيه، تغريدات السيد لايكاتها وريتويتاتها نصها فضائيين. بالعراق تقريبا كل شيء على قيد الحياه بيه فضائيين. راح تقول لي وشنو الجديد؟ اجاوبك حبيبي، حتى الناس اللي مو على قيد الحياه هم بيهم فضائيين. وهذا اللي صار من تم اكتشاف مقابر وهميه وموتى فضائيين. اكتشفوا عشرات المقابر الوهمية لموتى فضائيين عبر آليات تحايل يكشفها تقرير منير الجمال. قطعيها تجاوز بالليل وهذا مخلين قبر وهمي رفعه حتى ما صاب بي. مخلين تنكه جوا ما ادري شو مخلين. قبور وهمية وموتى فضائيون. خالي يا معود انت ابو الصيخ مسدود القبر وجاي تفتحه كيكه عندك جاي تشوفه مستوي ولا لا؟ اكو واحد يدور على الميت بالصيخ. افرض الميت موجود ايش راح يسوي؟ انت بس تخيل بروحك ميت وجاي لسلامك الابدي ورايح ومرتاح والحمد لله بعد ماكو لا ناس تركض وراك ولا ربع الله، فجأة يجي عليك واحد يدور بالصيخ. اخ لا تدفع هاي وين طببتها؟ طبعا هي المشكله اللخم ان تروح تزور القبور وتعثر بقبر وهمي ويوخر مثل هذا اللي طلع بالفيديو. تبقى تقرص بروحك. اي نايم انا احلم اي نايم. الميت وين؟ الميت من تجي لفاتحته ما تلقاه، بس هم بالمقبره هم ما تلقاه. وهنا يا عزيزي البشير راح تسالني سؤال مهم جدا، هو ليش اكو هاي القبور الوهميه الفارغه؟ اجاوبك بفيديو. ملف آخر من ملفات الفساد هنا في مقبرة وادي السلام في النجف بعد قيام البعض من متعهدي الدفن وبدعم مسؤولين متنفذين بقطع وتجريف العديد من الشوارع الخدمية داخل المقبرة وتحويلها إلى مقابر بمساحات مختلفة وبيعها بأسعار خيالية. احنا لجنة تجاوزات استلمنا صار لنا 25 يوم، فتحنا 12 شارع واخذنا حويطة هم متجاوزين عليها بحجة شهداء سبايكر 7000 متر فلشوا بها طارات ودفنوها، هم رجعناها لبلدية النجف. وهاي الشارع كل شارع ينباع على المحافظات ب10 ملايين القطعة، واحسب يعني الشارع بال 500 مليون 150 300 مليون حسب عدد القطع. جميع الشوارع اللي جاي يتم قطعها بالمقبرة هي قطعوها بعض الدفانة اللي مسنودين من أحزاب وناس بالدولة، وإلا من يجي من خارج المقبرة يقطع له شارع هنا ويبني ويخلي قبر وهمي، وشوارع جاي تنباع بالمليارات يعني شارع نص مليار 3/4 المليار جاي ينباع. اللي دا يصير هو التالي حبيبي، جاي يجون ناس يحجزون اراضي ويسوون عليها قبور وهميه حتى ما حد يدفن بيها. هذول الناس اكو جهات متنفذه واحزاب تدعم هذول الناس. هاي القبور الوهميه جاي تنباع القطعه اللي هي صغيره ب10 ملايين دينار مثل ما قال بالفيديوهات اللي طلعت، يعني المساحه المربعه الصغيره تصير لها 10 قطع تقريبا تنباع ب 100 مليون، اذا شويه اكبر يعني تسوي لك 100 قبر، فهاي مليار على الماشي. هسه الدوله صادرت بعض هاي الاراضي بالنجف، بس السؤال هنا يقول منو هاي الاحزاب اللي مسيطره ومنو اللي جاي تدير عمليه التجاره بالموتى وبالقبور والفساد بالميتين؟ هذا منو؟ هنا الحكومه لازم تشوف شغلها، لان مو معقول انا كمواطن انخمط وانا عايش وانخمط وانا ميت. تحياتي حبيبي بوساتي، بس اهني لصاحب الفكره الكرييتيف، صراحه فكره خلاقه انك من الموتى تطلع فلوس. شوفكم بعد الفاصل. اهلا بكم مرة اخرى. بس للمعلومة انا قبل شوية سويت المسابقة مالتي ويا فريق الكتابة، نكاية بالمسابقة اللي مسويها فايبر حاليا بمناسبة شهر رمضان. ما ادري يوزعون سكودا، ما ادري اوكتافيا، وما ادري تيشيرتات مال برشلونة، يعني باعتبار برشلونة شوية هالايام بس وايد يخسرون خطية وبعدين يكون تيشيرتات. فشاركوا بالمسابقة هاي، اذا فزتوا على الاقل نسميها صندوق مسابقات مفاجآت ما ادري مال رمضان، وخلال شهر رمضان كله راح تبقى قرعتها بالعيد. انا راح اخلي مالتها اللينك بالكوميونتي مالتنا على الفايبر اللي طالع قدامكم، ارد افيدكم الله يشهد. ومن باب الغيره والنكايه فاني هم اريد اسوي مسابقه، مو بس فايبر يسوون مسابقه، فتطبيق يسوي مسابقات وانا جمهوريه قاعد. انا مسابقتي اللي يفوز بالسياره مال فايبر اجيب له اكسسوارات مال السياره كامله، معطر مال السياره، يده مال ستيرن هاي اللي تفتر بالستيرن، شلب مال دشبول،
دواسات ودي في دي ويتعلق بمكان الشمسيه هذا ليشي، ويا اغاني همات وهلا بيك يا صغيرونه وهلا بيك يا صغيرونه وهلا بيك، واجيب له ريشه من هاي اللي تنحط ورا السائق، وحتى هورن طاط هم راح اجيب. واسترجع الموضوع، وفي اطار نشره الانواع اللوقيه مالتي شوي تلاحظون انه الصيام اثر علي وبود اقدر سامحوني شويه. فبالمناخ اكو سرعه بالرياح، واكو سرعه العواصف، واكو سرعه الرعد، واكو سرعه ميثاق، واكو القطار السريع اللي كان المفترض نشوفه ببغداد قبل ما ادري كم سنه، مشروع القطار المعلق. مشروع القطار المعلق، قطار بغداد المعلق. مشروع قطار بغداد المعلق على لائحة خطة مشاريع عام 2020. قرروا المحافظة والأمانة العامة التنازل عن هذا المشروع إلى وزارة النقل. لا أحد يضحك شباب، لا أحد يضحك. طموح. خاف محمدنا خابصنا بالتبليط، بغداد بيها مشروع للقطار المعلق، بس مشكلته لحد الآن معلق ما حد جاينا. بس هالمرة أنا أريد أصير زياد محمد هلال فرج ويا الوزير، وأسولف لكم عن إنجازاته خلال هاي السنة اللي استلم بها الوزارة. تفضل حب الوزير، أقدم لكم وزير النقل ناصر بندر. ناصر بندر الشعب ناصر بندر. تفضل أستاذ ناصر، إيش سويت ما سويت من استلمت الوزارة؟ حاليا أنا صار لي 6 أيام في وزارة النقل، لحد الآن ما جاني أي ملف فساد. أنا عندي مشكلة بصراحة، اللي يصدق إنه هذا الباج اللي نحطه هنا راح يمنع عنده الفيروس وما راح يصير به فيروس، لأنه عباله هذا الباج هو راح يسوي له درع، اكو مشكله استاذ، اكو مشكله بصراحه، لانه هذا كش خرط الباج. فيعني هذا دليل على انه هذا الرجال عنده مشاكل هوايه خل تطلع السبعه استاذ، خل تطلع السبعه، مو طهور هو. عزيزي الوزير الدمث، هاي ملفات فساد مو عرس ومنتظر المعازيم. ترى تلزمت وزاره النقل، والنقل ما له علاقه بالدليفري حتى بتنتظر الملفات تجيك. انت هسه باول 6 ايام بالوزاره بعدك جاي تسحق ماكينه الوزاره وتستلم التهاني وتبريكات من الناس بالوزاره يشبهون زياد محمد هلال فرج، لذلك ما يخالف. هسه خليني اعبر لك اياها هاي واقول وزير بعدك جديد، ما تدري بالدنيا شكو مصدق انه باجي يمنع عنك الفيروس. سولف لي شنو اهتمامك واهتماماتك الدمثه بوزاره النقل، المشاريع الثخينه، المشاريع الحقيقيه اللي جاي بيها انت شنو، حتى تعرف شلون اتفاهم وياك واخذ انطي وياك، انت طاب على شنو؟ أنا هسه عندي 2 يعني شيء راح أسويهن إن شاء الله. إن شاء الله. أول شيء ميناء الفاو، وثانيا القطار المعلق اللي هو في بغداد. حلو حلو، هسه نقدر نسولف. حلو، وزير طموح وبطل، وأنا أشجع الكفاءات، وأنت جاي مركز على سالفتين، ميناء الفاو والقطار. والميناء خلصت سالفته ورا ما تعاركوا عليه السيد والفتح، حتى ما لك علاقة بالموضوع، والسالفة صارت بالتغريدات، والسيد قام له ب 100 مليون حسنة، وأنت صافي منتظر تجيك ملفات فساد. السرايا والعصائب سووا كلاسيكو بالميناء استاذ، نزلوا الالتراس مالتهم، وعمو حبيبي طلع يدور الشركه الصينيه، وانا قاعد هنا 3 أسابيع ادور عليه انطي البلاي مالته، وانت مو يمك الموضوع. واذا تلاحظ سياده الوزير، احنا قبل فتره سوينا حلقه كامله على الميناء اسمها مفتاح الفاو، ما لقيناك بالعركه مال الميناء، لان انت ما موجود اساسا بهذا الموضوع، مو يمك. سياده الوزير انت حقيقي انت استاذ سياده الوزير. بس افتهم شغله، سالفة الميناء احنا مشتغليها، وطموحك قصدي طموح السيد تحقق، انت ما لك دخل بالموضوع. الموضوع اكبر منك ومن وزارتك ومن الحكومة، والسالفة بها مسلحين، يعني انتوا الحكومة تكتروا على صفحة. سولف لي بسالفتك الثانية اللي جاي عليها، القطار المعلق. وانا هنا احب كل شيء معلق بصراحة، المعلقات الشعرية، القطارات المعلقة، الباسطرمة المعلقة، الافخاذ المعلقة، بس ليش هيك حامي على القطار المعلق؟ القطار المعلق أعتبره مشروع مهم جدا، لأنه راح يعني يمثل حضارة جديدة في بغداد. لا يجوز للعراق، هذا البلد العريق، هاي العاصمة العريقة، أنه لحد الآن ما بيها يعني قطار معلق. اي والله شلون، بس باوعلي على السيجي الموجود قبال الوزير يقول لك ميناء الفاو والقطار المعلق سينقذان الاقتصاد العراقي. ميناء الفاو والله اوكي واضح، بس القطار المعلق شلون ينقذ الاقتصاد العراقي؟ الا اذا التكت مالته من العلاوه للبياع ب 21 ورقه. هذا الا اذا يهربون باثار. لا هذا شغل رب الله. هذا الا تقول بمشروع تهريب مواطنين لخارج العراق لحد ما يفرغ العراق، فما تبقى بازمه اقتصاديه. بعدين اريد اعرف شنو علاقه الحضاره بالقطار المعلق، يعني الحضاره ترى القطار المعلق مو الجنائن المعلقه.
الربط الوحيد بين العراقة والتعليق هو حرف الق وحرف الإع، يعني قع بس انا هسه متاثر بالانواع اللوقيه، راح اجي وياك واقول لك كلامك صحيح استاذ، واحسنت النشر، بس جيب اللي يفهم، وسمعت لو ناديت حيا ولا حياء لمن تنادي، واعتبرني زياد محمد هلال فرج، وانت كعراقي تستحق ان تتعلق وتتزحلق كلنا بالهواء ونلعب ويعني نتعلق ما بيش. خلينا نسوي دراسه جدوى القطار اللي راح ينقذ العراق اقتصاديا. ايش قد كلفه هذا المشروع؟ لحد الآن هو تدري الكلفة راح يصير عليها نقاش، الكلفة والمدة راح يكون عليها نقاش مع الشركة الفرنسية ألستوم، بس الكلفة الأولية اللي أعطوناها الفرنسيين هي 2.5 مليار، والمدة أعتقد 5 سنوات. 5 سنوات. نعم، بس هذا بعد بيه نقاش إن شاء الله. يا حبيبي هاي شنو هاي اللي تحطهن هنا انت؟ شنو هذني؟ هاي ميداليات شنو؟ حبيبي الفيروس ما يروح ما يروح، ماكو ورقة تحطها هنا يوخر عنك فيروس. ايش فيك؟ حلو، بعدنا جايين عامل، لا تهبطون شباب، لا تهبطون. ممكن مو 2.5 مليار، يجوز انفضوا وياهم ب2 معالي الوزير الدمث، ما تلاحظ بس كلفة المشروع وحدها اللي هي 2.5 مليار راح تسوي أزمة اقتصادية بالعراق؟ والشركة فرنسية يا ولو، يعني راح يفوت بينا القطار فرنسي، لا وتعليق يا ولو. اوقف 1 2 اوقف رقم 2 3 4 قطار فرنسي وتعليق هاك، ومنك عمار مرطب الشرخ، يعني القطار راح يلعب بشروخنا لعب يا ولو. بالله اشرحوا لي شلون بدنا نصرف 2 مليارين، 1.5 مليار بهذا المشروع، شلون نصرفهن؟ بالبدايه التصاميم مال القطار ايش قد كلفتنا حتى بس نسوي التصميم مالته؟ رئيس هيئه الاستثمار السابق اللي هم قال لي عوفه هذا لان الشركه الفرنسيه تعبت وخسرت فلوس، ما خسرت فلوس، الشركه الفرنسيه اخذت من الدوله العراقيه 42 مليون دولار للتصاميم، طبعا التصاميم صارت قديمه انتهت بال 2014، احنا صار لنا 6 سنين. عالم القطارات في الصين نهض الى يعني نهوض عالي جدا. الله، صار في 42 مليون دولار على التصاميم، يعني تقريبا 60 مليار دينار عراقي. ايش دا تصممون دماغ اينشتاين؟ يابا اذا الفرنسي التعليق هيك غالي خلاص حطوه بالقاع. هو شنو القطار؟ هو مقطورات وكوشنات وتبريد وتايرات. اجيب كونتينر من الفاو واحط له تايرات اشدهن الفاو عند السيد ما راح يقبل يعطينا كونتينرات. عمي انا اريد الفرنسي على القاع مو تعليق، ما اريد تعليق. ما قلت شيء غلط، روح هو قطار ومعلق قطار شركه فرنسيه. كنا هم اصلا يسوون القطار المعلق من وراء الجهال هالقد ما يضربوه بالطابوق، قصدي الاطفال وليس الجهال. السيد ميكلر رجاء. 42 مليون دولار التصاميم وصارت قديمه وذبوها بالزبل، يعني هسه عندك زباله كلش غاليه ب 42 مليون دولار. بس القطارات على اساس يعني تدري تغيرت، هسه القطارات قامت تمشي صفر. بعدين هذا الحجي اللي طلع بالفيديو هسه على قناه آفاق يقول لك عالم القطارات بالصين نهض عالي جدا بالتصاميم. آفاق والممانعين هم يريدون ينطون مشروع القطار المعلق للصين. هم الصين انتوا شنو سالفتكم يا الصين؟ لازم عليكم فيلم تعال خذ هذا الصك، تعال هاك. ايش قد صاروا؟ 4000 مسكين. ماكو ايش مهزله، شكو مشروع بالبلد، تعال ننطق للصين، تعال ننطق للصين، بس اريد افتهم، ما اريد ارجع اللخم مال اتفاقيه الصين كلاوات، لان عندي سؤال مهم. قبل فتره الكاظمي راح لفرنسا، ما سولف لنا وياهم على مشروع قطار بكت الله يتنفذ؟ احنا ترى هاي الحكومه حقيقه يعني مسكينه. أنا أريد أسأل على القطار المعلق، يعني إحنا قبل 10 سنوات معالي الوزير نسمع بالقطار المعلق. القطار المعلق هذا من 2008 القطار المعلق، مثل ما واحد عنده بندقية وبس ما بيها طلقات. شبعة رفس. طبعا ما بيها طلقات، خلصت طلقاتها بالفرنسي. بعد ما اقدم برنامج رمضان انا تاريخ اليوم راح اجيب كاتب عدل هنا
بس شوف والله مشروع يعني وفي وشريف. من 2008 ليه هسه صار له 13 سنه ما يقبل يعوفني. لا طيب ما يقبل 2008 انا هذا المشروع ملحق على الطائفيه. هذا القطار المعلق تحول الى مشروع معلق. هذا القطار المعلق فات قطار العمر وقطار الزواج وقطار العمل وقطار النجاح كلهم فاتنا 13 سنه بعدها حديده ما سكه ما شايفين من أجل. يا اخوان بما انه المشروع طلع كلاوات سولفوا لي هو وين كان مقرر يفوت ومنين يطلع بيا مناطق يغطيها. الخريطه مالته منين حتى على الاقل من نحلم نقول الله كان المفروض يجي قطار منا ويفوت من قدام. وين؟ معقولة راح يصير عندنا قطار معلق يعني يمتد من الكاظمية إلى حدود مدينة الشعب؟ راح يبلش من السكك من يعني المحطة العالمية اللي هي بالعلاوي. هالخط اللي يريده يروح يستمر خط يطلع إلى الكاظمية والخط الآخر بجامع براثة ثم على جسر الحديد ويعبر إلى نهاية الشعب. معقولة راح يصير عندنا قطار معلق؟ اي راح يصير عندنا قطار معلق. إذا اشتغلوا راح يصير عندنا قطار معلق. بس مشكلة القطار حاليا ما متعلق. بس يتعلق إن شاء الله احنا راح يصير عندنا قطار معلق. حاليا هو القطار مو معلق بعد على الأغض. راح أمسكي بالبرنامج وأحبه كثير والله. $2.5 مليار حتى نروح من الكاظمية للشعب. هاي الخريطة مال الجسر للطيبين حبي. سيادة الدمث هذا جسر معلق يعني من تجي الخريطة مالته تقول يمر بمنطقة العطيفية يعني مو بجامع براثة. الجامع شعلي. هسه يسمعك جلال الدين الصغير ويريد يحصل من القطار النوب. اخوان جلال بصراحة شنو يعني باوع انت طلعت 7 وما مسحت المقال مالتك اللي تقول بيه على مقتدى دز رسالة الشكر لصدام حسين والله. واني عمي انت 7 وانا اشهد لك الله يشهد. هذا المشروع اللي كان المفترض يبلش الشغل به من 2008 اكو مشروع قريب منه انطلق بدبي وبنفس التوقيت تقريبا وحاليا هذاك المشروع كمل. بينما بالعراق بعد 13 سنه بمرحله التصاميم بس. طبعا لانه عندنا ناس اوادم لازمين البلد مثال الشيخ الفطين وجماعه الممانعين والسيد وياهم عزه الله ومحمد الحلبوسي والكربولي وهاي المله كلها. بالنهايه تعال خل الوزير الدمث. انت مشروعك بالوزاره كان شغلتين الميناء والقطار. الميناء تفاهمنا انه هو اكبر من عندك من الوزاره وما لك علاقه به. القطار صرفت كلاوات ويبدو ما راح تفض. عندك شيء تحب تضيفه بما انه انت طلعت وزير عدتش؟ عندك امنيه اخيره قبل لا اختم؟ انا اتمنى كل العراقيين تدعوا وكل يعني الشرفاء للعراق اللي يريد لك تريد يومين ادعي لك ما عندنا. اي والله لا والله ادعوا له هذا مصدق انه اكو باج يحميه من الفيروس فادعوا له دعاء. مشروع يتنفذ بالدعاء ان شاء الله ان شاء الله يا رب. ساي دوله بشرفكم تجي على مشروع صار له 13 سنه معلق يقول لك ادعونا. شنو سياده الوزير الدمث مو وزير. شنو سياده الوزير الدمث شنو قاعد نايم تدلل. هسه راح اطلقك بدعاء لا يقدم ولا ياخر من مشروع القطار لانه هاي المشاريع هي شغل دوله ومن بها فساد ما راح تتنفذ بالادعيه. بس انا هنا راح اسوي اللي علي واميطك بدعاء بصوت السيد اعزه الله شخصيا. استلم. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين وقيامي فيه قيام القائمين ونبهني فيه عن نومة الغافلين وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين واعف عني يا عافيا عن المجرمين. آمين. آمين يا رب يا رب. اي والله يا رب اعفو عن السيد يا عافيا عن المجرمين يا الله. ونشوفكم بعد الفاصل. اهلا بكم مشاهدينا في هذا الجزء من هذه الحلقه ولقاء حلقه اليوم مع شخص مميز جدا على قلبي واعتقد انه هو من الشباب المهمين جدا بس ما موجود حاليا. خلي نسوي هذه الفعاليه مال السحر. مرتضى التميمي بكالوريوس مهندس حاسبات ومهندس برمجيات بشركه فيسبوك. هلا مرتضى شرفتني اليوم. شكرا احمد وشكرا الفريق على الاستضافه بهذا البرنامج الرائع. انت تشتغل في فيسبوك شو تبرمج؟ اني كل شيء هسه احنا نسويه انا مبرمجه حاليا. كل شيء انت راح تحكيه انا هم مبرمجه. كل الكلمات اللي تلفظها من برمجتي انا.
ها انت من هذا اللي يتابعون ذولا، انتم اللي تسوون اعلانات بالفيسبوك تسمعوني ايش اقول وبعدين تطلعوا لي اعلان مال هذاك اليوم بزونه مالتي داعش بيها 100 و100 وطلع لي اكل مال بزونه دعايه. بالضبط. انت تشتغل على الذكاء الاصطناعي؟ اشتغل على الغباء الاصطناعي همينه. مرتضى انا اعرف انه انت عندك قصه ويا البرنامج، فسولف لي اياها وسولفها للمشاهدين. انت عندك فد تجربه صارت من خلال البرنامج، شنو هي؟ قبل 4 سنوات بال 2017 كنت انا وامي قاعدين، اهلي بكندا عايشين، فكنا قاعدين نتفرج حلقه من البشير شو. فهو كان هذا مثل التراديشن، يعني عندنا العاده الاسبوعيه انا وامي نقعد نتفرج البشير شو. كان